على أنهار بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا زيون هللويا على الصفصاف في وسطها علقنا أدوات ألحاننا هللويا لأنه هناك سألنا الذين سبقونا كلام التسبيح هللويا والذين استقون تسبيحا قائدين هللويا سبحوا لنا من تسبيح سيئون هللويا كيف نسبح تسبيح إن أنا نسيتك يا أورشليم تنسيني يميني هللويا إن لم أصدق فأضع أورشليم في ابتداء فرحي هللويا اذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم هللويا القائلين انقضوها انقضوها حتى أساساتها هللويا يا ابنة بابل الشقية طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جئتنا بها هللويا طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب به من صخرة هللويا